السلام عليكم البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. بنلقاكم هاد la vidéo بالصحة والهنا وراحة البال يا ربي. اليوم غنشارك معكم واحد ال beignet اللي كيجي زوين بزاف وساهل التحضير. هنايا كناخذ هاد الجبانيه هادي وكنضيف فيها واحد بيضة، كنضيف واحد معلقه كبيرة ديال السكر سنيده، وكنضيف واحد ال sachet ديال السكر vanillé. كنخلط هاد الخليط مزيان مزيان، كنطرب هاد البيض والسكر مزيان بعضياتو. هنا كنضيف عندي هنا كاس ونصف ديال الماء دافئ، هنا كنضيف كاس ديال الماء وكنضيف معلقه كبيرة ديال الخميره. كنخلط مزيان مزيان حتى كتذوب لينا ديك الخميره، عاد كنضيف داك نصف كاس ديال الماء اللي بقى ليا. هنا كنضيف واحد الملحة على حسب الذوق، كنضيف واحد شوية ديال الملحة صافي. هنا كنضيف الدقيق صافي. كنجمع العجينة ديالي على هذا الشكل هذا، نجمع العجينة مزيان حتى كنجمعها حتى كنعجنها، وعاد كنضيف لها واحد جوج معالق كبار ديال الزبدة وكندلكها مزيان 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 صافي. هنا غنخليكم مع الصور. صافي هنا العجينة بعد ما دلكتها مزيان، هنا كنغطيها، كنضيفها في الجبانيه وكنغطيها، كنخليها حتى كتخمر صافي. هنا بعد ما خمرات ليا ديك العجينة صافي كنحيدها، كنضيفها على سطح العمل، كنضيف شوية ديال الدقيق وكنطلق العجينة ديالي على هذا الشكل هذا. ما كنطلقهاش رقيقه بزاف، في الاخير خلاها شوية يعني شوية غليظة، كنسرحها حتى كتولي رقيقه. هنا كناخذ هاد القطعة هادي صافي، كنقطع العجينة اللي طلقناها على هاد الشكل. يعني البيني ممكن تخلي تقطعها على هاد الشكل هذا، ممكن دير هذاك الثقب في الوسط، يعني كيبقى اختياري. هنا كناخذ واحد البوق وتنعاود ندير الثقب في الوسط باش كيجيني داك الشكل اللي بغيت ديال البيني على هاد الشكل هذا. يعني كيبقى هذا هكا اختياري وصافي. صافي هنا بعد ما كنقطعهم كاملين كيف كناخذ واحد الصينية كنفرش ليها واحد منديل بحال هكا صافي، كنخليهم حتى كيخمروا مزيان، كنغطيهم كنخليهم حتى كيخمروا مزيان صافي وتنقليهم. انا كناخذ الزيت كنضيفها في المقله وتنقلي البيني ديالي، كنضيفهم على هذا الشكل هذا صافي. والنار كتكون مهيله يعني كتكون ناقصه مزيان باش ما يتخطفوش لينا في الزيت ملي كنقليوهم. كيجي رائع بزاف هذا البيني هذا صافي. بعد كنضيفهم في المقله كنخليهم حتى كيطيبوا، بعد ما كيطيبوا كنضيفهم في شوية ديال السكر سنيده وتنقدموهم. صافي هنا البيني بعد ما طيبته هانتوما كيفاش كيجي، كناخذو كنضيفوه سكر سنيده، كتبقى اختيارية حتى هي. كيجي رائع بزاف وكيجي خفيف وتبارك الله، كيعطي واحد كمية اللي هي كثيرة كثيرة بزاف، واخا كيبات كيبقى زوين، كيبقى بحال اللي يلاه طاب. وكيجي خفيف خفيف بزاف. وكنتمنى هاد la vidéo هذا ينال الاعجاب ديالكم، وما تنساوناش بال partage و les likes ديالكم والتعليقات ديالكم والضغط على الجرس، يعني باش يبدا يوصلكم اي حاجة حطيتها في la vidéo. والى اللقاء مع فيديو جديد ان شاء الله.